لبيك اللهم لبيك لبيك. السلام عليكم الشيرات، كراكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كاع غاية وفي صحة جيدة. قبل ما نبدا الفيديو تاعنا نصلوا ونسلموا على محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اليوم بديت لكم روتين من الصباح، هذه قهوة تاع الصباح راها عدد 8 وتحضيرات تاع العيد الكبير ان شاء الله. بغيت نشارك معكم القهوة تاع الصباح، بغيت نوريكم هاد الكاريطه تاع بكري، شكون اللي مازال كيفي يشريها. انا ولادي يبغوها يموتوا عليها، كل صبحيه عندي وحده، كل صبحيه نشري لهم وحده، و bon prix تاني ماشي غالية بزاف. وبغيت نقول لكم خواتاتي ما تنسونيش ال j'aime تاعكم وال partage الفيديو، ونقول لكم القدم انتم العمر والكبده وجدد، نقول لهم مرحبا بكم في داركم، واللي راهي فايته منا نقولها تفضلي عند اختك باش تكبر العائلة تاعنا. الا عجبك الفيديو، هذه حاجة بطبيعة الحال، الا عجبك الفيديو تفضلي معنا. نوت نخدم فيه هذاك الثوم، شريت الثوم في المصروف، نوت نخدم الثوم، كان على قلبي هذاك الثوم، درته في باسينه تاع ما astuce نعطيها لكم باش ما يضركمش يديكم. ديروا في باسينه ما واحد نص ساعة ولا عاد بدو تنقوا فيه، هو فيه ما يحرقوكمش كاع صباحكم منها. نقيت كاع هذاك الثوم وطحنتها بشوية زيت وشوية ما، درت غير شوية ما وفنجان تاع الزيت طحنتهم. عمرت هادو زوج قوابس، هاد القابسه الصغيرة غادي نخليها في الفريجيدان غير من تحت، والقابسه هذيك الكبيرة درتها الفوق في ال congélateur. هادو كما قلت لكم بعد التحضيرات تاع العيد الكبير باش نلقاهم واجدين خطره اخرى ما نغبش. والفلفله تاني طليتها بالزيت، كاع طليتها بالزيت ودرتها في ال four طيب. شكون اللي كيفي يبغي الفلفله مع اللحم باش ما ناكلوش غير اللحم وحده، ناكلو شوية خضر معاه وشوية فواكه تاني، نشرو شوية dessert ونديرو شوية سلايط وكاع باش ما يضرناش اللحم بزاف. وشوفوا السي نزار شراه داير، طلع يديه كاع بالزيت، كاع الصوالح راني نخدمهم راهم يخدموهم معايا، لا حول ولا قوة الا بالله. والله يعطيني الصحة والصبر خاطر راهم يتصوتوا مساكين des fois. وهنايا بغيت نبارطاجي معاكم ضياف جاوني، ضياف عزاز عليا. خدمت هذيك مسكوتشه شابه جاية كي براوني فيها المكسرات الداخل، وجارتي خدمت لي البغرير الله يعطيها الصحة، قلت لها ضياف راهم جايين، خدمت لي البغرير وانا كنت شاريه هذاك كحكه المسان. حطيت لهم القهوة ال simple كيما راكم تشوفوا، تقهوينا فوتناها علامة كيما قلت لكم. هادو ضياف عزاز عليا وقعدوا لي العشاء بايتين وتعشوا عندي تاني. بغيت نبارطاجي معاكم تاني غير هكا حاجة بوخفيف. وانا تاني بغيت نبارطاجي معاكم نزار ورزان. هنايا نوت ندير فيه صابلي، بغيت نقول لكم خوك الله يغرك صاحبك، عجبتني هذه اللقطة والله يرزق كل محروم ان شاء الله، وربي يحفظهم ان شاء الله. ولا يرزق كل محروم. درت شوفوا شا درت 500 غرام، ان شاء الله تكون بينت لكم 500 غرام تاع زبدة، بغيت نديرها direct. درت نص كاس تاع الزيت، درت زوج تاع البيض وقرصه تاع الملح والدهان، دوك ندخلهم غاية. راني موجده تاني الكاس تاع السكر glacé، غادي ندخلهم كاع غاية، ومن بعد ندير ال vanille ونبدا ندير في الفرينة تاعي ونعجن. غادي هذه 500 غرام مع نص كاس تاع الزيت، غادي نخرج بها زوج تاع les modèles، وان شاء الله غدوه لا قدرت ندير الكحك، غدوه لا لجمت ندير الكحك. هنايا كي خلطت 500 غرام تاع الزبدة مع نص كاس تاع الزيت مع زوج تاع بيض، ودرت sucre glacé ودرت ال vanille، قسمت العجينة تاعي على زوج، ودرت هنا شوية تاع فرينه راني مغربلتها الفرينة، ودرت وحده la levure chimique، وحده خمارة تاع الكاطو. هنايا خليتها غير بذوق تاع ال vanille، غادي نديرها الصابلي، هذاك الصابلي العادي تاعنا. وهنا من جهة واحدة اخرى انا بغيت ندير نوع واحد اخر تاع كاطو، بغيت ندير l'extrait هو الاول ونسيته، معليش درتها دروك، بغيت نديرها قبل ما ندير الفرينة في هذه المرحلة، معليش درتها دروك من دروك. درت الفرينة تاعي، درت وحده تاع الخماره تاع la levure، وغادي نخلطهم تاني. هذا النوع الثاني تاع الكاطو اللي غادي نديره. الاولى درت la base الاولى تاع صابلي، درتها هي تاع دهان وبيض وكاع، ومن بعد قسمت ودرت les goûts. هنا راني نطبع ونشكل في الصابلي العادي تاعنا تاع ال confiture اللي نديروه بال confiture. انا نطبع كيما هكا، نطبع مدورين direct ماشي متقوبين، ندير plat. ونعاود ندير plat من البلع الفوقاني هذوك المتقوبين باش ما نغلطش في الحساب. دروك درت plat يطيب، وهذا ال plat الزوج غادي نديره كاع كيما هكا بهذا الشكل متقوبين. وين كبرت الحبة ما تامنوش عقلكم كي كبرتها الحبة، بغيت هاد الخطرة انا نبغي الحبة كبيرة في الكاطو، ما نبغيش دوك الصغيرين كاع ما يعجبونيش. وهنايا راني غادي نشكل الموديل الزوج تاع، شكلته على شكل قلوب، درتها على شكل قلوب، شكلتها طبعتها كاع كيما هكا. غادي ندير ثاني حبه فوق حبه، غادي نديرها يطيب. طابولي كيما هكا، درتهم في علبة، درتهم في علبة، مازال ما نستيكيهم خواتاتي، مازال ما ندير لهم ال dressing، مازال ما نديكوريهم. يسمحوا لي خواتاتي، رازان راها مريضه، راها غير تكح. هنايا بغيت ندير la soupe تاع الكروطه، soupe de carottes. كانت عندي واحد الكروطه في فريجيدين كاع الروم كروطه، درت حبه بصله كبيرة وحبه طوماطيس وحبه بطاطا غير صغيرة، ودرت عرام تاع زروديه كما راكم تشوفوا. قطعتها، غسلتها وقطعتها، ودرت les épices، الملح والحرور والسكنجبير والكركم والثوم بودر، ودرتهم نطيبو كيما هكا، ما فيها لا لحم لا والو. ودرت الشوفلير تاني، هنا راني نوجد للحشا، درت الشوفلير يغلي غادي نديرها في الحشا الشوفلير. ودرت البطاطا، قلت ندير لهم la soupe de carottes مع سلطة خضار، ولادي يبغوا سلطة خضرة كيما هكا كما راكم تشوفوا. ميكسيت هذيك الخضرة الزروديه والبطاطا والبصل وكاع كي طابوا لي غاية، ميكسيتهم ودرت فيهم وحده شاف وميكسيتهم، جات شابه ما تامنوش عقلكم de la soupe كي جات شابه وصحية، وبغاوها وليداتي ضربوا عليها كلاوها. شوفوا القوام تاعها كي راها ثقيل وشباب وصحية خواتاتي. ساعة على ساعة ديروا لعداتكم les soupes هكا تاع خضار، soupe تاع courgettes، soupe تاع بطاطا، soupe يجوا شابين وصحيين ويهنوكم التخمام. انا درت معاها، رافقت معاها هاد السلطة، سلطة قطعت فيها حبه طوماطيس وشوية بصل، وما عنديش الزيتون، انا نبغي فيها الزيتون، ما كانش متوفر عندي الزيتون. وهاي la soupe de carottes تاعي مع سلطة الخضرة، وانا فطرت وليداتي. هذا نهار الزوج، الروتين تاع نهار الزوج هذا مع الفطور، فطرتهم وعجبتهم وفوتنا النهار. وتبقوا على خير خواتاتي في فيديو جديد. ما تنسونيش بال j'aime تاعكم خواتاتي، واللي وصلت حتى لهنا نقولها الله يعطيك الصحة حبيبتي. وبارطاجيت معكم هكا راني فطر في وليداتي. ومع السلامة في فيديو جديد، مع السلامة. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك الله.